أهلا وسهلا فيكن على حلقة جديدة من بيتنا اللبناني. اليوم بحلقتنا رح نعمل وصفة كتير طيبة وسهلة ما بدها شي. رح نعمل بفتيك، ورح نعمل حدن خضرة سوتيه بالزبدة، ورح نعمل كمان بطاطا بيوريه. أول شي بدنا نبلش فيه نحضر اللحمة. أنا هون جايبة لحمة للبفتيك من عند اللحام. هو عادة بيكون دقيقة، بس أنا بحب دقة شويتين بالبيت. أكيد إذا ما عندكن هالمدقة فيكن تدقوا بالشوبك أو بقنينة، بحيالله شي عندكن إياه ما بيأثر. برجع بدي ملح البفتيك وبهره. هون عم بستعمل أنا 7 بهارات، ومهم إنه نملحه ونبهره من الميلتين. هلأ هون بحضر أنا نقعة كتير بسيطة كرمال انقع فيها اللحمة. بحط حبتين توم بفرمن كتير ناعم، بزدلن شوية خل، فيكن خل أبيض فيكن خل أحمر، وفيكن بدل الخل تستعملوا حامض. بحطلن كمان شوية زيت نباتي، وبحطلن نص ملعقة خردل صغيرة. بخلطن منيح، وهلأ بصير لت اللحمة فيهم، وبرجع بغطي اللحمة وبدي اتركها تنقع على القليلة نص ساعة لساعة. هالخطوة بتخلي اللحمة تضل طرية معي، وبذات الوقت بتنكهها نكهة كتير طيبة. بهالوقت بقشر بطاطا قد ما بتحبوا، بقطعن وبدي اسلقن. بس تستوي معنا البطاطا ويصير فينا نفوت الشوكة فيها بسهولة، أكيد بدي صفي المي، بس أنا بترك شوي من مية السلق. ومثل ما انكم شايفين بزيد شقفة زبدة، وبزيد كريم فريش، ملح حسب الذوق، بهار أبيض، وبرش عليهم رشة جوز الطيب. طبعا فيكن تستبدلوا الكريم فريش بالحليب، بس الكريم فريش بتعطي البيوريه دسامة أكتر. أنا أول شي ببلش معس البطاطا بالشوكة، وانتو إذا عندكم المكنة اليدوية للبطاطا فيكن تعملوها فيها أكيد، بس بدنا البطاطا تكون بعدها سخنة كرمال يكون هين علينا نطحنها وننعمها. أنا هون رح استعمل الخلاط اليدوي الكهربائي، هيك أسرع لي يعني، وبتطلع النتيجة بالنسبة لي كتير منيحة. وهيك بتكون صارت البطاطا بيوريه جاهزة نقدمها حد البفتيك. دوقوها هون، إذا حبيتوا تزيدوا ملح أو بهار زيدوهم واخلطوا وارجعوا هي وسخنة. أنا بسكر الطنجرة وبحطها على جنب، وهلأ بدي بلش قلي اللحمة وحضر الخضرة السوتيه بالزبدة. بالنسبة للبفتيك بحمل مقلة بكون أكيد حاطة فيها زيت نباتي،
وعلى نار قوية بدي خليها. بحط اللحمة، ما بدها كتير، بدي سويها على نار قوية من الميلتين. أنا بقلي اللحمة فواج كرمال تضل النار قوية عليهم، يعني ما في لزوم نحط اللحمة كلهم فوج واحد بالمقلى، منحطهم على مراحل هيك بنتأكد انه كلهم عم ياخدوا الحرارة اللي لازمة تضل اللحمة معنا طرية. هيدي المقلة هلأ ما بدنا نجليها، بدنا نستفيد منها. بس خلص اللحمة وقليهم، بزيد على المقلة النقعة اللي كنت ناقعة فيها اللحمة، ما بكبها، بزيدها على المقلاية وبزيد عليها شوية مي، وبكون مدوبة كمان مي ونشا عجنب، هولي بدي ضيفهم على المقلاية وبزيد لهم رشة ملح. فمن هالمقلة رح نعمل صوص كتير طيبة. هون بحب الفت نظركن أهمية نستعمل مي ونشا لندسم الصلصة، ما تستعملوا مي وطحين، لأنه طحين نكهته كتير قوية على هالصوص، رح نحس بالطحين كتير، بينما النشا بتعطي دسامة للصلصة بدون ما نحس بنكهة كتير قوية. بس تغلي هالصوص بدي زيد عليها كريم فريش، بطفي النار وبحركها. هيدا الصوص فيي اقدمها على وجه اللحمة او حدا، كتير طيبة بتطلع. كل واحد عنده طريقة ليعمل هيدا الصلصة. أنا بلاقي هالطريقة كتير عملية، لأنه بذات الوقت بنظف المقلاية وبستفيد من الصوص اللي باقية من اللحمة. وهلأ بدي أحضر السوتيه بمقلاية أو طنجرة، بحط شوية زيت وشوية زبدة وببلش زيت الخضار. أكيد فينا نبلش نقلي الخضرة لما نبلش نقلي اللحمة، هيك بيخلصوا سوا. أول شي أنا حطيت الجزر لأنه طازة وبده أكتر شي وقت. بس تتحمر مع الجزرة أكيد بده يضل عندها عضة صغيرة. بدي أزيد الذرة، وانتو فيكن تزيدوا كمان حيالله خضار بتحبوه. أنا زدت كمان على الجزر والذرة البازيلا. هون بدنا نرش رشة ملح صغيرة ورشة بهار صغيرة كمان للخضرة. وهيك صار عندي كل شي جاهز لأقدمه. هاي الوصفة كتير سريعة وهينة، ما بدها شي، يعني بس بدها شوية فرن وشوية تحضير، بس عن جد كتير طيبة. أنا بنصحكم تجربوها، وكتير ضروري تجربوا الصوص اللي عملناها، لأنه هيدي الصوص عن جد جامعة النكهات مع بعضها. واللحمة كمان طلعت كتير طرية لأنه نقعناها بالخليط اللي عملناه، هينة تنقص وكتير طيبة. والخضار كمان كتير شهي ومكمله لهالصحن، طالع يعني وجبة متكاملة مع الخضار. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الحلقة لليوم وحبيتوا الوصفة، ضروري تجربوها وحطوا لنا بالتعليق إذا عجبتكم. إذا حبيتوا هالوصفة وما بدكم يروح عليكم ولا شي مننزله،
اعملوا لنا لايك وسبسكرايب، وباي باي.